ليش حابة الناس تكرهك؟ لأن ما حدا عرفان يحب حدا، خلينا نكره بعض بأصول. وعلى فكرة كله لاتت على كله، بس لما بتحكي بالوش بتصير كارثة، بتصيري شريرة.